خطر الإصابة في الشارع، قرار التأجيل ينظر إليه من قبل الكثيرين بعين الرضا. هو تأجيل في محله، لأن الداء خصو يتحبس. لا كان كأس افريقيا وغيدخل المرض ولا سميتو، c'est pas la peine، من الاحسن تاجل. غاديو 14 طيارة، 15 طياره، ربما 10 طيارات غادي يكونوا سليمة واربعة اخرين غادي يكون فيهم الاذى. شنو ذنبنا حنا؟ القرار بان ليا ايجابي. واخويا قرار مزيان، خافوا على بعضياتنا والوقت واعر، ما يدخلوا المرض غادي يفسقوا لاقينا كاملين. حنا ملي سمعنا كاين في اسبانيا راه يعني بدا كينتشر، بدا كيقرب للمغرب، وإلا قرب للمغرب راه غادي تكون مشكلة كبيره. المغرب راه انت الاول غادي تطلع وانا الاول غادي نتطلع، راه غير هذيك ست راه مشى فيها ستة ولا سبعه. وكنشوف انا قرار صائب، لان لا مشات ما تاجلش، je pense ان المرض غادي ينتشر. Je pense que قرار مزيان، حيت حنا on préfère صحتنا على الكره. الكره c'est هذاك واحد الموسم غادي يدار وغادي يمشي، واللي بقى المرض بزاف الناس يقدروا يموتوا ويتاذاو. Je pense que الاهميه، الاولويات يترتبوا، الصحة هي الاولى. C'est vrai، حنا بقى فينا الحال، لان زعما الشعب المغربي تيبغي الكره، ولكن قرار صائب، لصحة المواطن اولويه. ممكن يكون قرار صائب، ممكن يكون قرار غير صائب.